فعلا من قلب العراق الى الكويت. هاي الدولمه راح تروح، خلوكم وياي. شلون دولمه يابا؟ بالخالي بالخالي، المي، تعال، معون معون. شلون دولمه؟ جد العراقي اصير راح اتوجه الى دولة الكويت ان شاء الله. يمه، اكو معون بنصها، اكو معون بنص الدولمه. كذب. والله. ايه، خلك اخذه. خذي، دير بالك. هذا عسول البطل، هذا عسول البطل. دير بالك ايدك، راح يقلب الدولمه يابا. راح تروح، وين تروح؟ اروح اروح. وخر يا معود، الميز راح يوقع الموبايل، وخر. هذا اعطيك هاي. جيبي يما، جيبي. اعطيك هاي، أعطيك. دولمة. هاي. دولمة عراقية أصيلة. هاي دولار. وخر وخر وخر. اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب، توجهنا، بسم الله، بسم الله، بسم الله. هوب. الله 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 الله، اللهم صل على محمد وآل. طيب. صلى على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد. اجي. كف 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 كف، يلا يلا. يلا، الله. صلى على لا محمد، اثار الجوده شباب. حتى علامة الجودة ما. موجود، موجوده، واحلى دولمه عراقيه ناجحه، كلها ام البصل. ايه. وين تموت؟ راح اجيب لكم اياها واجي جماعتنا. يابا، خليج 26 راح يجيب الكويت يمه، وهاي الدولمه لازم توجه للكويت. سلام. دللون. والكويت نوديها الكويت هاي. قبل نروح ودينا فارغه يمه، لازم كل واحد يجيب دولمه ياخذ وياه. برياني، كبسة. كبس، لا لا، قدليميه. طبق. طبق. كبسة مو.